مشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله نور من يشاء ويضرب الله أمثالا للناس والله بكل شيء عليم. ما شاء الله शाबाश करो बेटा माशाअल्लाह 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 माशाअल्लाह।